نحطوها في ورق الماس. شوفوا ال bracelets تاعي كي جاو الشكل تاعهم روعه، جاو كيما الكحك التركي، والبنه ما نحكي لكمش عليها، اقتصاديين ما يدوش وقت كبير في التحضير وبنان بزاف. ننصحكم تجربوها. ان شاء الله هاد الوصفة تكون عجبتكم اخواتي، ان شاء الله اللي تجربها تخلي لي تعليق، ما تنساونيش من j'aime اخواتي. نلتقوا في فيديو واحد اخر ان شاء الله. شوفوا انا هنا راني قسمت الحبة تاعي باش تشوفوا القوام. شوفوا البنات جات مقرمشه ما شاء الله. نتمنى الوصفة تاع هاد النهار نالت إعجابكم. نلتقي في وصفات أخرى. دمتم سالمين وصحة فطوركم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.